الا انت نسيتي كلشي، نسيتي شنو عندك وشنو تابعك وشنو دوزتي في هاد 12 عام هادي غير باش توصل لهاد العام، وفي الاخر ديالو تفرح الميمه ديالك اللي عانات معاك من النهار الاول ديالك في المدرسة، ولا ذاك الاب اللي ما خلاش من جهده باش انت تكون اليوم في هاد الوقت كتشوف وكتفهم شنو كتقرا. فإلا نسيتي كاع هادشي، انا ما نسيتش، ولا ماشي لخاطرك وداك الشيء ما عندكش فيه يد، هي اللي ما قراتكش، هي السبب، بسبب الاضرابات وزيد وزيد. الدولة ولا شي حد اخر، حتى حد ما مسؤول على السقوط ديالك، سواء في الباك سواء في حياتك المهنية بشكل عام. خلينا دابا من الحق والواجب، ولا من ديك الهضرة ديال اللي ما عنده هدف، ولا الحياة طويلة اللي بغى يقرا العام طويل، ولا ما نجحش كاع هاد العام ننجح العام الجاي. الا كان كيحسب لك غيديروا بحسابك وغيسمعوا ليك وغيغيروا على ودك، فراك غلط. الوقت كيفوت، لا ما خدمتيش، لا ما حفزتيش راسك براسك، الا ما قريتيش راسك ودرتي جدول زمني ديالك انت يخدم لك انت والظروف اللي كتعيش فيها، حيت ماشي قاعدة وحده غتنجحنا كاملين. غتقول لي وكيفاش انا غندير ليها؟ وزيد دوك الافكار اللي ما كيخليوكش حتى تنوض في الصباح بكري، بحالك بحال والديك، بحال لا ما تابعك والو. راه بصح ما كاين شيء وما نعمموش، يعني الارزاق بيد الله في هاد البلاد السعيدة، ولكن الخيبه هي تكون كتفيق بكري، كتمشي كل صباح كل نهار، وكتكونسومي جهد والديك كل نهار. الا ما جاتش في الفلوس كتجي في الصحة ديالهم، مضيع وقتك، عمرك كيزيد، هادشي كامل وانت ما باغيش تقرا. الخيبه اكثر من هادي هي الناس نهار يتحطوا امتحانات مباريات الخدمة، انت ما عندكش الحق كاع باش تدفع ليهم، حتى انت ودير ديك حسن النية وتمشي بحالك بحال مليون مغربي اللي كيحاولوا كل عام. ما بغيتش يسالي هذا الفيديو البسيط والمتواضع ديالي حتى بصح نغير واخا غير شوية. 5 ديال الناس الا نفعتهم بهذا الشيء ديالي فراه غنكون فرحان بزاف. تخلي لي message في الاخر ديال العام وتقول لي راه نجحت. انا والله ما كندير فيديوهات باش نعجبك، انا كندير شي حاجة كتعجبني باش نقل لكم بها اي حاجة محتوى زوين، سواء ضراتني ولا دازت عليا، وباش ما تطيحش في الغلط بحالي. ما بغيتش تسالي الفيديو وتساليت انت معاه، عافاك تحرك دير شي حاجة غير ورقة وبدات انت معنا اليوم، واخا بعدا غير بواحد ال programme اللي غينفعك في هذا الوقت اللي بقى. وعاوتاني غنقول لك انا بحالي بحالك، كنعيش معاك وحده وحده وكنتعلموا بجوج. بارطاجي الفيديو مع اي واحد تبغي ليه الفرحة هذا العام، وبالتوفيق.